اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى آل سيدنا ومولانا محمد اللهم صل على محمد جمال محمد جلال محمد جليل محمد جمال محمد إقبال محمد أقوال محمد أهوال محمد أنوار محمد اللهم صل على أصحاب محمد أزواج محمد أولاد محمد وبنات محمد وبنات محمد وكريم محمد وشفيق محمد وكريم محمد ورفيق محمد اللهم صل على صلاتك محمد نباتك محمد صفاء محمد حياء محمد حياء محمد شفاء محمد كريم محمد نعمة محمد شريف محمد يا محمد يا مالك يا محمد يا مالك محمد جنبنا يا محمد سجدنا يا محمد عشاء يا محمد أكرم عرشك يا محمد أكرم يا محمد أكرم يا محمد أمة بخش يا محمد أمة بخش يا محمد كمليك يا محمد كمليك يا محمد كمليك يا محمد شمس القمر قرآن مقام قوسين أو أدنى والصلاة والسلام عليك يا سيدي يا رسول الله وعلى آلك وأصحابك يا حبيب الله الصلاة والسلام عليك يا جد الحسن والحسين وعلى آلك وأصحابك يا سيدي يا محمد رسول الله